السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم صحة واحسن حال. انا النهاردة قلت اعمل معايا كده ايه الغدا، اعمل معاكم الغدا بتاعي. اتشجع بيكم كده. ودلوقتي طبعا انا ما بعرفش، بحس بتشجيع كده وفرحة اما بعمل اي حاجة معاكم. المهم هنصلي كده على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهارده هنعمل بقى ايه؟ هنعمل حبة كلاوي كده ومكرونة. كنت قايمة الصبح زهقانة جدا ومش عارفة اعمل ايه، عايزة حاجة بسيطة كده عشان بصراحة الواحد كسلان. فقلت اعمل طلعت كيس الكلاوي من الفريزر، وجبت كيس مكرونة سباجيتي وقلت اعمله. هنا ضربت في الكبة بصلاية وقرنين فلفل وكام فص توم كده. وهبتدي بقى اسمي الله، وبولع البوتاجاز بتاعي. معلش انا اسفه على اللي بتنادي في الشارع دي. وهحط حبه زيت بقى كده، واحط التتبيله بتاعتي اللي هي عباره عن وقرنين فلفل كده، واحد احمر واحد اخضر، وكام فص توم. وببتدي بقى كده زي ما انتوا شايفين، حطيت حبه زيت وابتدي بقى ايه احمرهم كده، اخليها بس تدبل. وحطيت ميه المكرونه على النار، على ميه المكرونه في الحل زي ما انتوا شايفين كده. وده كيس طماطم انا طلعته من الديب فريزر، بحطه كده على النار زي ما هو. بحط نص فنجان ميه او مج ميه كده، واحطه ايه على النار عشان الطماطم المتصلصه خلصت. ابتدي بقى غسلت الكلاوي كويس جدا، عطيتها شطفة تمام، وحطيتها بقى على البصلاية بعد ما دبلت، ما غمقتهاش عشان ما تتعبش صدرنا. تمام. وبحط لها بقى رشة ملح وفلفل اسمر، رشة ملح كده ورشة فلفل اسمر. وببتدي بقى ايه اقلبها، وابتدي اقلب فيها يمين وشمال لحد ما تتشوح كلها ايه مع بعضيها زي ما انتوا شايفين معايا كده. بس يا كتكوتة، كتكوتة، يا كتكوتة، كوكي بتسلم عليكم. وطبعا كده انا سبت بقى سبتهم على النار ومش هقف جنبهم، قلت كان عندي كام حاجة كده اغسلهم برضو. هنسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومسكت كده الحاجة بتاعتي على السريع كده، قلت اخلصها. كانوا بس كام طبق ومكان الفطار، وكوبايات برضو مكان الفطار. وحاجة انا استخدمتها كده الكبة، ومكان ما بنتي عملت قهوة عشان تشربها كده، يعني كام حاجة بسيطة خالص. تمام كده يا بنات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وكالعادة برضو بذكركم وبذكر نفسي، ما تنسيش برضو التسابيح والاستغفار طول ما انت واقفة كده، وتصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قلت كده اعمل الغدا معاكم فيديو سريع كده وخفيف، هتشجع معاكم وانتوا كمان تتشجعوا معايا. والحمد لله المطبخ كان بايت نظيف، ما فيهوش حاجه غير بس مكان الفطار الصبح. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. تمام كده. هجيب بقى المصفى والكبة من ورا عشان انا كنت راكناهم، عشان الحوض كان فيه كام حاجة. الحوض عشان صغير، لو طبقين بيملوه. لحد ما ربنا يوسعها علينا يا رب. دعولي ربنا يوسعها عليا وعليكم يا رب. وكل واحد يتمنى حاجة ربنا يحققها له في ولاده وفي بيته وفي كل حاجة. على فكرة كل ده سعي، الواحد بيسعى والباقي على ربنا. الحمد لله على كل حال. الواحد ما يبقاش قاعد برضو بيقول يا رب، لا، ربنا قال ايه؟ قول يا رب واسعى.
واحنا بنعمل كده، والرزاق هو ربنا. الحمد لله على كل حال. انا كل اللي بتمناه من ربنا ان ربنا يكرمني بس واطلع من البيت هنا واشتري بره كده بيت جديد وحاجة كده من اللي بحلم بيها بإذن الله، ويوسعها عليا وعليكم يا رب. تمام. ويخلي لي ولادي بصحة طيبة، ويشفي بابا ويخلوا لنا يا رب. تمام كده. ابتدي بقى ارجع كل حاجة مكانها، وشطفت كده كل حاجة بقول لكم كده بقى تمام. هنروح بقى مع بعض. برضو كنت انا هنا حطيت نص مج مية على الكلاوي، تمام، عشان تستوي برضو كويس. وغطيتها كده بغطا الحلة ده على بال ما اعمل المكرونة، عشان المكرونة وانا بسلقها ما بغطيهاش عشان بتفور وبتبهدل الدنيا. تمام. ما تنسيش تحطي لايك لو الفيديو عجبك. المهم هنا بمسك المكرونه بقى بقطعها نصين كده، بكسرها نصين وبحطها. على فكره انا بحب احطها بطولها، بس بابا ما بيحبهاش كده، فعشان كده انا بقسمها على نصين. هو بقى اما بيجي يعملها ممكن يقسمها على 3 4. لا انا ما بعرفش اكلها كده ابدا. وهنا الطماطم برضو عشان كانت متجمده فكت، ودول حبه الصلصه اللي باقيين معايا بحطهم برضو على الطماطم كده عشان يغمقوا معايا الطماطم اكتر. كان عندي علبة صلصة تانية في علبة بلاستيك برضو فيها صلصة في الفريزر متبقية، بس ايه عايزة بقى تفك وتاخدي منها وانا مش عايزة اعملها بالسكينة وكده عشان ما تتكسرش. فقلت لا، اعمل بالموجود عندي سريع كيس طماطم كده، وهي كلها طماطم انا اللي عاملاها. حطيت بقى ملح وفلفل وبهارات لحمة على الطماطم، وبرضو بسلق المكرونة وبشوف برضو الكلاوي تمام التمام، كله تمام وكله عظمة على عظمة. تمام. كان ممكن برضو احمر شوية بطاطس، بس الولاد كانوا مستعجلين على الغدا عشان كانوا جاعوا قوي، فانا ايه استكفيت بكده. حطيت على الطماطم حبة زيت برضو. تمام. بفضي هنا المكان، وحضرت الهاند بلندر بتاعتي، وكانت الطماطم اتسلقت فجبتها وبضربها مكانها في الحلة برضو بالهاند بلندر. هي كده صلصة المكرونة 10/10. لو انت حابة ترجعيها تاني على النار انا هعمل كده، ارجعها حبة على النار كمان عشان تتسبك اكتر. بصوا بقى الهاند بلندر دي تحفة في ايه، بتلم القشر كده ما بين الفتحات بتاعتها، يعني بتبقى الصلصة صافية ومية مية، ولونها جميل وزي الفل. انت ممكن تحط لها حتة تومة نية، ايوه هتبقى رائعة بجد، هتبقى جميلة. انا بعشقها اما بحط لها حتة تومة نية كده، لكن بابا مش بيحبها كده ولا ولادي، فعشان كده بطلت احطها. وطبعا كلنا بنعمل ايه اللي ولادنا بيحبوه. بص الكلاوي بقت تجنن ازاي، بسم الله ما شاء الله، والحاجة دابت فيها تحس بطعمها، وفي نفس الوقت ما تضايقش الولاد عشان هما ما بيحبوش الحاجة تبان. يعني انا بقى بغيرهم خالص، بحب الفلفل يبقى باين يجرش كده شوية تحت السنان. المكرونة عملتها بيضة، حطيت حبة زيت وملح وفلفل وقلبتها تقليبة حلوة قوي، سبتها 5 على النار. ابتدي اغرف بقى زي ما انتوا شايفين معايا كده، وبحط الصلصة فوق الوش. وبجد كانت اكلة عايزة بقكم. حسن بيقول لكم حطوا لايك، ما تنسيش تحطي لايك، هدية منك ليا. وكده وضبت الطبق، كل واحد طبقه كده، ولو في حبة بطاطس كمان يا سلام، وحتتين مخلل. وبألف هنا وشفا على قلوبهم يا رب. وكمان الطبق التاني، وهبتدي بقى اكمل انا مع نفسي، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.